بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو هذا الخاص بالتلاميذ والتلميذات ديال السنه الجايه بكالوريا، وبالخصوص التلاميذ والتلميذات ديال باك انترناسيونال. دونك في هذا الفيديو هذا رقم 3 اللي غادي نشوف ان شاء الله الكمانه ديال الكور ديال لا كونتينيتي. دونك شفنا لا كونتينيتي في ان بوين، وشفنا كيفاش بطبيعه الحال تنديرو نبينوها. دونك اللي باقي ما شافش الفيديو يدخل لاشين ويعاود يشوف الفيديو باش هكا يمشي معايا في لونشينمون ديال الكور. شفنا من بعد لا كونتينيتي ا غوش ا دروات ياك في ان بوين، وفي هذا الفيديو هذا اون فا سانتيريسي لا كونتينيتي سور ان انترفال. دونك قبل ما نبدا نشرح، دونك ما تنساوش تابوناو في لاشين، ديروا جيم لا فيديو اللي عجبكم، وتخليو لنا لي رومارك ديالكم ولا لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير. الوغ كيما قلت لكم في هذا الفيديو هذا اون فا سانتيريسي لا كونتينيتي سور ان انترفال. دونك شفنا لا كونتينيتي في ان بوين، ودابا غنشوفوا لا كونتينيتي في ان انترفال. دونك باش نفهموا، ولا قبل ما نبدا نهضر على لي بروبريتي اللي كاينين عندي في هاد لا بارتي هادي. دونك الا خدينا الجراف صافي، وكانت لا كورب ريبريزونطاتيف دو اف هي هادي باغ اكزومبل صافي. دونك si par exemple on prend un intervalle I, un intervalle AB qu'on va noter I. donc إلا خدينا A هي هادي، إلا خدينا B هي هادي. دونك هذا هو الانترفال ديالي أو B بطبيعة الحال هنا داخلين. دونك هنا هاد الانترفال هذا هو كما كتشوفوا لا فونكسيون ديالي، لا كورب ديالها ها هي دايزه في هاد الانترفال هذا. دونك كما كتلاحظوا هنايا لا فونكسيون F et continue sur هاد الانترفال هذا، يعني et continue de A jusqu'à B صافي. فين كاين البروبليم هنايا؟ دونك ملي كيجي استاذ كيسولك ولا في لي كيستيون او بيان في لي زيكزارسيس، ملي كتلقاو مونطري كو اف اي كونتينيو سور لانترفال اي دو مانيير جينيرال، دونك دو مانيير جينيرال، ou bien montrer que f est continue sur l'intervalle par exemple 1 plus l'infini, ou bien montrer que f est continue sur l'intervalle moins de 2 etc. دونك هنايا القاعده شنو كتقول لك؟ كتقول لك f est continue sur un intervalle i وقتاش si f est continue en chaque point de cet intervalle. كيفاش هاد القضيه هادي؟ دونك هنايا هاد الانترفال ا بي هذا هنا بطبيعه الحال كاين دي بوين صافي. دونك باش تكون اف كونتينيو في هاد الانترفال ا بي، il faut que f soit continue en tout point de i اللي هو ا بي عندي هنايا. دونك هنا مشكل. دونك هنا الا خدينا الانترفال 1 2 باغ اكزومبل، راه كاين واحد، كاين 1.1 1.2، دونك كاين بزاف ديال لي نومبر هنايا. دونك هنا صعيب باش انك تمشي تفيريفي لا كونتينيتي في شاك بوين، دونك ما يمكنش. دونك هنا شنو غادي نديرو؟ هنا غادي نوليو نفيريفيو لا كونتينيتي في سور ان انترفال، غنوليو نخدمو بلي فونكسيون اوزيوال. دونك منين تنقول لي فونكسيون اوزيوال يعني لي فونكسيون بولينوم. هنا هما لي فونكسيون بولينوم، كنقول لي فونكسيون راسيونيل. دونك فونكسيون بولينوم يعني داله الحدوديه، فونكسيون راسيونيل داله الجذريه. لي فونكسيون تريغونوميتريك يعني كوسينوس طونجونت. غادي نخدمو بطبيعه الحال حتى بلي زوبيراسيون. دونك في لوكاليتي يكون عندي برودوي، في لوكاليتي يكون عندي لاسون، في لوكاليتي يكون عندي كوسيون. دونك غادي نشوفوا هادشي هذا. دونك قلنا في لا كونتينيتي سور ان انترفال، دونك دو مانيير جينيرال، دونك غايقول لكم باللي بور que f soit continue sur un intervalle i, il faut que f soit continue en tout point de i، يعني خصها تكون متصله في كل نقطه من هذا المجال هذا. دونك قلنا القضيه باش نفيريفيوها دونك ما يمكنش. دونك داكشي علاش كندوزو بلي فونكسيون اوزيوال. دونك لي فونكسيون اوزيوال هما اللي غادي نخدمو بهم باش نوليو نفيريفيو لا كونتينيتي سور ان انترفال. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها هي لي فونكسيون بولينوم. شنو قالنا هنايا؟ كو لي فونكسيون بولينوم هنا في هاد البروبريتي هادي، لي فونكسيون بولينوم مالهم؟ راهم كونتينيو سور ار. دونك اي فونكسيون بولينوم كيما كانت راه كونتينيو سور الدومين ديفينيسيون ديالها، الدومين ديفينيسيون دي فونكسيون بولينوم راه هي ار صافي. لي فونكسيون راسيونيل سون كونتينيو سور لور انسومبل ديفينيسيون. دونك الا خديتي اون فونكسيون كي سيكري سو لا فورم اف سور جي، يعني كتكون عندك كيكون عندك كوسيون. دونك
ديما لي فونكسيون راسيونيل راه سون كونتينيو سور لور دومين ديفينيسيون. دونك انت كتمشي تحدد الدومين ديفينيسيون وغتقول بلي لا فونكسيون اف بويسكو لا فونكسيون اف est une fonction rationnelle alors elle est continue sur son domaine définition. دونك هنا غادي نجمعوا شويه هاد الشيء هذا. دونك دو مانيير جينيرال الا خدينا اف et g de fonctions continues sur un intervalle i. صافي دونك هنا انا بغيت هنا نجمع يعني كاع لي كا بوسيبل اللي كاين عندي اللي غتقدروا تلقاوهم في لي زيكزارسيس باش هكا ما تلقاوش المشكل. دونك غناخذوا اف اس جي دو فونكسيون كونتينيو سور اي. صافي دونك هنايا شنو الحويجات اللي ممكن نستنتجوا حنايا من هاد القضيه هادي؟ تيقول لك اسيدي بلي لا سوم يعني الا خديتي اف بلس جي دونك الا كانت اف كونتينيو سور اي جي حتى هي كونتينيو سور اي راه حتى لا سوم اف بلس جي حتى هي غتكون اون فونكسيون كي هي كونتينيو سور اي. دونك الا خديتي لو برودوي يعني اف فوا جي اف كونتينيو سور اي جي كونتينيو سور اي الوغ لو برودوي حتى هو يكون كونتينيو سور اي. دونك الا خدينا لو برودوي في ان سكالير يعني الا خدينا واحد لو نومبر كا كي ابارتيان بيان سور ار دونك هنا فوا اف puisque f est continu sur i alors aussi k f est continu sur i. donc il a خدينا aussi donc هنا f plus g درنا f fois g donc k fois f donc غادي نشوفوا la puissance c'est-à-dire الا كانت عندي f à la puissance n puisque f est continu sur i alors حتى f à la puissance n هي غتكون continu sur i. donc هاد f plus g f fois g k fois f à la puissance n sont continue sur i. لاحظوا بلي donc on remarque que on va bien sûr travailler avec ici avec les opérations. donc on va utiliser les opérations donc somme produit par un scalaire la puissance. donc هنا غادي نستعملوا les opérations donc اللي هما la somme le produit ou le quotient باش نبينوا لا كونتينيتي. دونك لا كونديسيون هنا هي نكونوا عارفين كو هاد لي فونكسيون اللي حنا غادي نخدموا بهم يكونوا كونتينيو سور ديك الانترفال اللي حنا خدامين عليه. دونك هذه الاولى. دونك الحاجه الثانيه اللي غادي نقولوا باللي اف سور جي وهاد اف سور جي دونك هاد الكونسيون هذا حتى هو تيكون كونتينيو سور sur i. donc الا كانت f continue sur i g continue sur i alors f sur g حتى هي تكون continue sur i 1 sur g حتى هي غتكون continue sur i. هنا لا كونديسيون اللي كاينه هي quel que soit x appartient à i pardon هنا quel que soit x appartient à i حيت هنا كنقولوا f de x g de x donc quel que soit x appartient à i شنو خص يكون تكون g de x différent de 0. صافي دونك هنا خص تكون جي دو اكس ديفيرون دو زيرو. علاش ان الجي هنايا جات في الدينوميناتور. دونك هنا غادي ندوزو من بعد وغادي نقول لكم حتى الغاسين دو اف حتى هي غتكون كونتينيو سور اي. صافي غاسين دو اف اي اوسي كونتينيو سور اي. علاش؟ لان اف كونتينيو سور اي الوغ غاسين دو اف كونتينيو سور اي. هنا شنو لا كونديسيون؟ خص يكون كيلكو سوا اكس ابارتيان اي خاص يكون عندكم اف دو اكس خصها تكون سوبيريور او ايكال زيرو دونك خصها تكون بوزيتيف. صافي دونك ضروري هاد القضيه هادي حيت انا عندي لا غاسين دونك نمشي لوسط لا غاسين خصو يكون سوبيريور او ايكال ا زيرو. نزيدو حاجه اخرى حتى لا فالور ابسولو دو اف حتى هي اي كونتينيو سور اي. دونك بويسكو اف اي كونتينيو سور اي حتى لا فالور ابسولو دو اف حتى هي غتكون كونتينيو سور اي. الوغ هادشي اللي غادي نخدمو به بطبيعه الحال في لي زيكزارسيس. دونك فين ما يكون عندكم لا كونتينيتي سور ان انترفال دونك غتستعملوا لي فونكسيون ايزيال. دونك قلنا بلي لا فونكسيون بولينوم ou bien d'une manière générale les fonctions polynômes sont continues sur R, les fonctions rationnelles aussi sont continues sur leur domaine de définition. donc quand tu as le domaine de définition ou quand tu dis que la fonction est une fonction rationnelle alors elle est continue sur son domaine de définition. ou هنا قلنا غنخدموا aussi بلي زوبيراسيون. دونك هنا نخدموا حتى بلي زوبيراسيون دونك لا سوم لو برودوي لا بويسونس الكوسيون دونك لا راسين اي اوسي دونك لا فالور ابسولو. دونك il suffit تكون عارف لا كونتينيتي ديال ديك لي دو فونكسيون اللي عندك اللي غادي تخدم بهم سور ديك الانترفال اللي عندك ومن بعد غادي تستعمل هاد لي زوبيراسيون هادو. شنو اخر كاين
اي نسينا لي فونكسيون تريغونوميتريك c'est-à-dire cosinus sinus et tangente. دونك الحاجه اللي غادي نقول لكم باللي لا فونكسيون cosinus x est continu sur R, elle est définie sur R, donc il est continu sur R. Aussi la fonction sinus x حتى هي est continue sur R, donc continue sur leur domaine de définition. Et aussi la tangente tangente x, la fonction tangente x la fonction tangente x هي continue sur R, continue sur R. ولكن شنو خصنا نحيد؟ خصنا نحيدو p sur 2 plus kp avec k appartient à z. علاش تقول لي حيدت هاد p sur 2؟ لان tangente x دونك هاد tangente x يكون غير معرف، دونك tangente x n'est pas défini en p sur 2 plus kp. وهادشي هذا شفتوه في الكالكول تريغونوميتريك في 5e كو سوا في 5e ولا في ترونكوما ولا في بروميير اني باك. الوغ كيفاش غنديرو نابليكيو هادشي على الاساتذه في دي زيكزارسيس؟ دونك هنايا غادي ناخدو هاد لابليكاسيون هادي كي تري سامبل، دونك غادي غير نابليكيو هادشي نوريكم كيفاش لا ميثود كيفاش الطريقه باش كنجاوبو، ومن بعد ان شاء الله فيديو اخرى غادي نديرو تمرين اللي غادي يكون فيه لا كونتينيتي في ان بوين، لا كونتينيتي ا غوش ا دروات، اي اوسي لا كونتينيتي سور ان انترفال. صافي دونك هنايا غادي نجيو نديرو سوليسيون لهاد التمرين هذا، ها هو. Donc, pour l'application, il y a des fonctions qui déterminer de f puis étudier la continuité de f sur r. Donc, il y a la fonction l'oula. Donc, la fonction l'oula, je vais f de x. Je vais 6x au carré plus 8x plus 1. Alors, il est une fonction polynôme. Donc, les fonctions polynômes, il y a x في la racine وما تبانلكش في الكسر، يعني ما يكونش عندي نوميراتور مع الدينوميناتور، دونك ما يكونش هادشي، ما تكونش لا فالور ابسولو ما يكونش هادشي هذا. دونك هكا هاد ليكريتور بحال هكا. دونك هنا راه هادو سو سون دي فونكسيون بولينوم. صافي دونك هنا لي فونكسيون بولينوم ديما الدومين ديفينيسيون هو ار، وعلى حساب البروبريتي هادي راه قالك لي فونكسيون بولينوم سون كونتينيو سور ار. الوغ غنجاوب بهاد الطريقه هادي. دونك غنقولوا بويسكو اف est une fonction polynôme, puisque f est une fonction polynôme, pardon, alors f est continue sur R. Ça fait donc هذه très simple. donc هنا انا كنعاود ناكد هاد لابليكاسيون هذه غير باش نعرفوا كيفاش لا ميثود باش كنجاوب. من بعد دونك عندنا f de x، ها هي لا فونكسيون الثانيه. f de x شنو كتساوي لنا؟ x moins 7 sur 2x plus 3. دونك هادي شنو هي؟ ديت اون فونكسيون دونك راسيونيل. دونك اول حاجه نحددو الدومين ديفينيسيون. في لي فونكسيون راسيونيل ديما الدينوميناتور ها هو اللي لتحت، عندنا المقام خصو يكون كيخالف الصفر. دونك x appartient à r tel que 2x plus 3 خصها تكون ديفيرون دو 0. صافي دونك c'est-à-dire x appartient à r هنا خص يكون x ديفيرون دو moins 3 sur 2. الوغ شنو غادي يكون الدومين ديفينيسيون هنايا؟ دونك الوغ الدومين ديفينيسيون دو اف دونك من موان لانفيني حتى لاش؟ حتى moins 3 sur 2. دونك خصنا نحيدوها نخرجوها. Donc union, donc moins 3 sur 2 حتى plus l'infini. Ça fait donc هذه الدومين ديفينيسيون. ونفس القضيه puisque f est une fonction rationnelle, donc puisque f est une fonction rationnelle ديال الجذريه، une fonction rationnelle، alors f est continue sur df. soit كتقول f est continue sur df، soit كتقول f est continue sur l'intervalle moins l'infini moins 3 sur 2 moins 3 sur 2 plus l'infini. اولا كاين اللي كيجي كيدير هاد واحد القضيه ما تيقولش هاد الفونكسيون راسيونيل، تيقول puisque la fonction x moins 7 est continue sur R, alors tu continue sur les deux intervalles. 2x plus 3 est continue sur R, alors tu continue sur les deux intervalles. Donc tu dis que la fonction f est écrite sous forme d'un quotient. Donc la fonction f continue sur les deux intervalles. ولكن حنا نسهلوا على القضيه. donc فيما يكون عندكم une fonction rationnelle، donc les fonctions rationnelles sont continues sur leur domaine de définition. صافي متفقين؟ من بعد دونك غناخدو هاد ليكزومبل هذا نيميرو 3. دونك غنجاوب هنا باش يبقى ليا لاسباس. دونك ليكزومبل نيميرو 3 شنو عطاونا هنا في ليكزومبل نيميرو 3؟ دونك عطاونا f de x
كتساوي لنا x au carré plus 3x plus 5 à la puissance 3. حنا شفنا هاد القضيه هادي قلت لكم الا كانت f est une fonction continue sur واحد l'intervalle i alors حتى f à la puissance n حتى هي كتكون ها هي هنايا حتى f à la puissance n حتى هي كتكون continue ها هي حتى f à la puissance n حتى هي كتكون continue sur ديك l'intervalle. alors هنا غادي نجيو نقولوا donc la fonction هاد la fonction هادي x au carré plus 3x plus 5 est continue sur R. علاش est continue sur R؟ لأن une fonction ها هي est continue sur R. علاش؟ لأن une fonction polynôme donc elle est continue sur R. donc f est continue sur R. علاش؟ f est continue sur R. علاش؟ لأن f s'écrit sous la forme علاش لأن f s'écrit sous la forme d'une fonction ou la puissance. donc هنايا قلنا يكفي نشوفوا هاد لا فونكسيون هادي ومن ديك الساعه كنزيدوا ديك لا بويسونس ما عندناش مشكل صافي. دونك هنا جبت لكم هاد لي زوبيراسيون هادو اللي هنايا عطيتكم دونك تينفعوا. دونك كنخدموا بلي فونكسيون ايزيال وكنخدموا هاد لي زوبيراسيون اللي هما مولتيبليكاسيون اللي هما البرودوي بار سكالير وكنخدموا بلا سوم اوسي لا بويسونس لا فالور ابسولو. دونك كاع هادو اللي كتبت هنايا كلهم دي بروبريتي تري انتريسونت. من بعد عندنا هاد لا فونكسيون هادي نيميرو 4 صافي. دونك عطاونا هنا f de x égale la valeur absolue ديال 2x carré plus x plus 3. دونك هذه حتى هي اون فونكسيون كونتينيو. علاش؟ لان هاد لا فونكسيون 2x plus x plus 3 est une fonction continue sur R. علاش؟ لان اون فونكسيون بولينوم. هنا عندي لا فالور ابسولو الوغ ملي كتزيد لا فالور ابسولو ما كتبدل حتى شي حاجه الوغ لا فونكسيون f est continue sur R aussi صافي. دونك بلا ما نكتب هاد القضيه هادي باش ما نطولش الفيديو بزاف 5. دونك عندنا f de x égale sinus à la puissance 3 donc x plus cosinus x plus 8. دونك هنا كيفاش غادي ندير نجاوب؟ حنا عارفين بلي السينوس والكوسينوس كونتينيو سور ار هاد 8 دونك هذا سي ان نومبر دونك ما عندناش المشكل. دونك غادي نجي نجاوبو بهاد الطريقه هادي. دونك هنا غادي نقول ليه بلي لا فونكسيون سينوس اي كونتينيو سور ار sur R وغادي نزيدو نقولو aussi la fonction cosinus x هي est continue sur R صافي. وهاد لو نومبر هذا راه زايد هنا ما عندناش مشكل صافي. دونك عندنا هاد لا فونكسيون هادي الاولى كونتينيو هاد لا فونكسيون هادي حتى هي كونتينيو سور ار. شنو عندي هنا؟ عندي لا سوم وقلنا الا كانت اف كونتينيو سور واحد الانترفال اي جي كونتينيو سور الانترفال اي الوغ حتى لا سوم حتى هو تيكون كونتينيو سور ديك الانترفال. دونك هنا سو كي امبليك كو لا فونكسيون اف اي كونتينيو la fonction f est continue sur R. علاش continue sur R؟ بطبيعة الحال خصكم تكتبوها غير باش ما نطولش فيديو بزاف. donc continue sur R parce que f s'écrit sous la forme d'une somme de 3 fonctions qui sont continues sur R. donc نعاود نقول دونك تجي غتقول له بلي هاد لا فونكسيون هادي sinus à la puissance 3x donc est continue sur R. هاد cosinus x هي continue sur R. منين جبت هاد الشيء هذا؟ هاد الشيء راه كاين في لي بروبريتي اللي غيعطيه لكم البروف كبروبريتي يعني كديفينيسيون. دونك انت غتاخذو تخدم به. دونك غنقول ليه بلي راه كونتينيو سور ار عاوتاني الكوسينوس اكس راه كونتينيو سور ار بويسكو اف هي لا فونكسيون اللي كتهمني هنايا اف سيكري سور لا فورم دون somme de 3 fonctions qui sont continues sur R alors f est continue aussi sur R صافي. وهنا في ليكزامبل نيميرو 6 الوغ في هذا ليكزامبل هذا نيميرو 6 شنو عندنا؟ f de x égale racine de x au carré plus x plus 1. الوغ هنا عندنا لا فونكسيون اللي فيها لا راسين. دونك شنو قلت لكم كتمشيو ديروا؟ دونك كناخذوا غير هادشي اللي عند الوسط x au carré plus x plus 1 est continue sur R. دونك علاش؟ لان اون فونكسيون بولينوم. ومن بعد شنو كنمشيو نشوفوا؟ من بعد خصنا نفيريفيو بلي هادشي هذا راه بوزيتيف لان قلنا القضيه هذه هي في هاد لي بروبريتي اللي كتبت لكم هنايا la racine de f est continue sur i sur l'intervalle i. donc علاش؟ لان f راه continue sur i. تما حنا لقينا بلي x au carré plus x plus 1 راه continue sur r لان اون بولينوم. مي ليسونسيال هو ان خص يكون كيلكو سوا x appartient à i خص يكون f de x خصها تكون supérieur égal à 0 دونك خصها تكون بوزيتيف. دونك هنا باش نشوفوا حنا هاد x au carré plus x plus 1 هاد البولينوم هادي واش بوزيتيف ولا لا. دونك نمشيو نكالكوليو الدلتا. دونك الدلتا كيساوي لنا بي او كاري موان 4 سي.
دونك اللي غادي يساوي ليا 1 او كاري موان 4 فوا ا اللي هي 1 فوا سي اللي هي 1. دونك اللي غيساوي ليا 1 موان 4 و 1 موان 4 هي شحال؟ هي موان 3. موان 3 نيجاتيف. وفين تيكون عندي الدلتا نتاع واحد البولينوم تيكون عندي نيجاتيف، الوغ هاد البولينوم هذا راه كيكون كيكون لو سيني ديالو هو لو سيني دو ا، و ا هو اللي كاين مع اكس او كاري. دونك هنا بويسكو هنا مع اكس او كاري كاين عندي واحد وواحد راه بوزيتيف، الوغ كيلكو سوا اكس ابارتيان ار كيما بغا يكون اكس من ار. هاد القضيه هادي شفتوها في ترون كومان، واللي باقي عنده مشكل في هاد القضيه نتاع الطابلو دي سين، واللي عنده مشكل في هاد كيفاش يحسب الدلتا وكيفاش يلقى لي سوليسيون كدا، غادي يدخل لاشين وغادي يلقى واحد الفيديو اللي فيه هاد الشيء هذا مشروح. دونك هنا كيلكو سوا اكس ابارتيان ار اكس او كاري بلس اكس بلس 1 راه سوبيريور ستريكتومون 0. دونك اف اي continue sur R صافي. دونك خدينا الفونكسيون هذه اللي وصلت لغاسين اللي هي اون فونكسيون بولينوم. ديك لا فونكسيون بولينوم ديفيني سور R و كونتينيو سور R اوسي لان اون فونكسيون بولينوم، وهادشي كاين في لي بروبريتي. وقلنا هاد غنمشيو نفيريفيو بلي ديك البولينوم بلي راها بوزيتيف. وي فيريفينا لقيناها بوزيتيف، الوغ حتى لا فونكسيون غاسين اكس او كاري بلس اكس بلس 1 حتى هي غادي تكون كونتينيو سور R. سي بون. الوغ هنا شفنا هاد لابليكاسيون هادي كي تري سامبل. دونك هنا غير في هاد الفيديو هذا دونك شرحت لا كونتينيوتي سور ان انترفال دونك ولي بروبريتي ديالها. دونك هاد لي فونكسيون اللي خدينا راهم تري سامبل. دونك فحال هاد لي فونكسيون ولا فحال هاد لي زيكزيرسيس هادو راهم بطبيعه الحال ما غاديش تلقاهم في الفروض، ولكن في فيديو اخر ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش غادي نشوفوا تمارين اخرين اللي غنستعملوا فيهم هاد لي بروبريتي هادو. دونك ليسونسيال عندي في هاد الفيديو هذا هو انه بغيت نوصل لكم ليدي ديال هاد لا كونتينيتي سور ان انترفال. دونك انها كنخدموها بلي فونكسيون اوزيال اوسي كنخدموها بهاد لي زوبيراسيون اللي هما لا سوم برودوي كوسيون وهاد لا بويسونس الغاسين دونك لا فالور ابسولو اكسيتيرا. دونك هنا غادي نساليو الفيديو هذا. دونك نتلاقاو في فيديو واحد اخر دونك اللي غادي نشوف فيه ان شاء الله بارتي واحده اخرى. وكذلك غادي تلقاو في لاشين دي فيديو اللي فيهم دي زيكزارسيس. دونك غادي نساليو طبيعه الحال الشرح نتاع الكور، ومن بعد ديك الساعه غادي ندوزو لدي فيديو اخرين اللي غيكونوا ديديي لي زيكزارسيس. دونك نعاود مره اخرى اللي عجبو الفيديو دير جيم، اللي عنده شي كوموند، اللي عنده شي كاستيون بيان اون رومارك دونك يخلي لنا كومونتير. وكما العاده ما تنساوش تابوناو في لاشين باش اي فيديو حطيتو يوصلكم، وبالتوفيق ان شاء الله.